بعد ما ديمونطرينا لا ريلاسيون او لا فورم جينيرال ديال لا دونسيتي تاع جيت اوميغا، اللي قلنا بان جيت اوميغا ديت اوميغا كتساوي جيت كات ديت كا، اللي هي لو نومبر ديتا بيان سور باغ يونيتي دو فريكونس ولا دو بولساسيون. ندوزو دابا لا chaleur spécifique. دونك فاش كنبغي نحسب لا chaleur spécifique، دونك عندي بليزيور موديل. شاك موديل باش كيتميز، دونك كنبداو بلو موديل ديال اينشتاين. دونك هاد الموديل ديال اينشتاين كيقول لي بان لي زوسيلاسيون كاملين، يعني كنعرفوا بان لي زاتوم كنعتبرهم كوم دو زوسيلاتور هارمونيك. بيان سور في لا رياليتي لي زوسيلاتور، كل اوسيلاتور كل اتوم عندها اون فريكونس باش كتفيبري. دونك لابروكسيماسيون ديال اينشتاين كتقول لي بان هاد لي زوسيلاتور كاملين عندهم نفس لا فريكونس. اوكي. كنعرفوا بان الانرجي توتال هي U، هي لو نومبر دوسيلاتور فوا الانرجي موين ديال شاك اوسيلاتور، و الانرجي موين دو شاك اوسيلاتور هي ان اش بار اوميغا. دونك بيان سور هنايا الى لاحظتوا راني نيجليجيت الانرجي ريزيدويال، حيت نورمالمون كتعرفوا بان او هي اش بار اوميغا ان بلس ان دومي. هاد ان دابا ماشي هي ديك لو نومبر كوانتيك، مي هاد ان عندها اون ديفينيسيون ديالها بوحدها اللي غتكون اون ديستريبيسيون. دونك هي اش بار ان بلس اش بار اوميغا سور 2. دونك في هاد الحاله راني نيجليجيت هادي كتسمى لينيرجي ريزيدويال، يعني هادي هي لينيرجي ديال لوسيلاتور ا 0 تي. دونك هي كتمثل ليا هي لينيرجي ديال لي زوسيلاتور ا 0 تي، حيت فاش كتكون لا تمبيراتور 0 كيلفين لي زاتوم ماشي لي زاتوم ماشي كيكونوا فيكس. حيت كنعرفوا بان فاش كنقولوا في الكلاسيك كنقول بان تي تيكال 0، كنقول بان ما كلشي فيكس، يعني حتى شي حاجه ما كتحرك. مي الميكانيكونيتيك كتقول لي واخا كتفيكسي، واخا تعتبر تي تيكال 0، حيت تي هي اللي كدير لي لاجيتاسيون تيرميك، يعني هي السبب في الحركه ديال لي زاتوم. دونك الا كانت تي زيرو، الميكانيكونيتيك كتقول لي بان لي زاتوم راه ماشي ما كيتحركوش، مي عندهم واحد لينيرجي دو فيبراسيون اللي هي اش بار اوميغا سور 2. دونك فاش نعوض، دونك غنيجليجي هذيك لينيرجي ريزيديال. مي في التمارين ان شاء الله غادي نخدموا واحد ليكزومبل، جوج تمارين او جوج تيديات، وحده فيها غادي نخدموا فيها هاد لابروكسيماسيون ديال غادي نيجليجي لينيرجي ريزيديال، والثاني ما غاديش نيجليجيها وغادي نشوف شنو غادي يعطيني. دونك كتعرفوا ان بار هي 1 سور اكسبونونسيال اش بار اوميغا سور كي بي تي موان 1. chaleur spécifique قلنا هي لا ديريفي ديال الانرجي توتال ديال السيستيم بارابور لا تمبيراتور. دونك فاش دير الديريفات تاع فادي ا 3 ديميزيون، دونك هادي بالنسبه الى اعتبرت بيان سور ان سول اوسيلاتور، يعني اوسيلاتور ان اوسيلاتور لينيير. دونك انا عندي ان اوسيلاتور لينيير. دونك في 3 ديمونسيون شنو غادي ندير؟ فعاد ما نضرب في ان، نضرب في 3 زين، 3 زين اش بار اوميغا. دونك سي في ا او تمبيراتور، يعني الا كانت عندي اش بار اوميغا انفيريور تري كا بي تي، دونك شنو تجيني هنايا اش بار اوميغا على كا بي تي. دونك هنا يمكن لي ندير ديفلوبمون ليميتي. دونك هاد ليكسبونونسيال تجيني هي واحد زائد اش بار اوميغا على كا بي تي ناقص واحد. دونك الواحد تمشي مع الواحد تبقى لي اش بار اوميغا سور كا بي تي، والفوق غنعوضها بواحد. اوكي. دونك هادي جو بونس راها باينه. دونك الفوقانيه هذا راه صغير، دونك كنعوضو بواحد، والتحتانيه غادي نعوضها بواحد بلس اكس اللي هي واحد بلس اش بار اوميغا. دونك هادي، دونك عندي اش بار اوميغا قلنا او تمبيراتور، يعني اش بار اوميغا تري انفيريور كا بي تي، يعني ليكسبونونسيال ديال اش بار اوميغا تي هي واحد زائد اش بار اوميغا سور كا بي تي، يعني ليكسبونونسيال ناقص واحد هي اش بار اوميغا سور كا بي تي. دونك كنعوض هاد ليكسبريسيون هادي باش بار اوميغا سور كا بي تي هنايا هنايا، والفوق غادي نعوضها بواحد حيت ليكسبونونسيال يمكن نعتبره هو واحد. اوكي. دونك كتلاحظوا فاش تسامبليفيو غادي طيحوا في السي في طون فيغ 3 ان كي بي. 3 ان كي بي كنعرفوا هاد ليكسبريسيون نفسها هي اللي لقينا في كلاسيك، حيت لا لوا ديال ديلون اي بوزي كيقول لي بان السي في طون فيغ 3 ان كي بي، والانرجي طون فيغ 3 ان كي بي تي. ولاني اباس تمبيراتور ما عنديش الحق ندير هاد لابروكسيماسيون. اللي عندي الحق نكتبو، يمكن لي نقول بان دونك اللي عندي لابروكسيماسيون اللي يمكن لي ندير
باس تمبيراتور، يمكن لي نقول بان اكسبونونسيال اش بار اوميغا سور تي ناقص واحد تقريبا كيساوي الاكسبونونسيال، حيت هاد لو تيرم هذا كبير بزاف، دونك حيت اش بار اوميغا تري سوبيور كا بي تي، يعني هاد لو تيرم كبير، يعني ناقص واحد يمكن لا تنيجليجا. اوكي، دونك فاش تنيجليجا تجيك هنا اكسبونسيال ديال او كاري ديال جوج اش بار اوميغا سور كا بي تي، والفوق اكسبونسيال، دونك كتجيك واحد الاكسبونسيال موان اش بار اوميغا سور كا بي تي. دونك هاد لا لوا هذا ماشي هو اللي كنلقاو اكسبيريمونطالمون كنبينو بان سي في لي بروبورسيونيل تي 3. دونك شنو يمكن لي نقول على الموديل ديال اينشتاين؟ يمكن لي نقول بانه الي فالابل سولمون ا او تمبيراتور، حيت كيعطيني لا لوا ديال ديرون امبوسي، مي ا باس تمبيراتور فيه مشكل، ما كيفسر لياش هداكشي اللي كاين في ا باس تمبيراتور. اوكي، و بالنسبه لموديل اينشتاين، حيت عرفت اش قلتها. دونك مازال ما دخلنا ليكسبرسيون دو في. دونك لابروكسيماسيون ديال الموديل اينشتاين فوقاش كنخدمها، حيت قلنا اعتبرت بان اوميغا ايت اون كونستانت. اوكي، يعني الا عقلتو على لي برونش، فاش خدمت لي برونش اكوستيك و لي برونش اوبتيك، شنو كنا لقينا في لا برونش اوبتيك؟ لا برونش اوبتيك لقيناها فاش درنا لها التمثيل، لقيناها دايره شي حاجه بحال هكا. اوكي، ولا برونش اكوستيك دايره شي حاجه بحال هكا. اوكي، دونك الا اعتبرت اوميغا كونستانت، يعني باش نخدم واش بلا برونش اوبتيك ولا لا برونش اكوستيك، فين هي لي اوميغا ديالها ماشي كونستانت. دونك هادي راه باينه، راه كتبدل اوميغا هنايا، هذا راه اوميغا اون فونكسيون دو كا. دونك كتلاحظوا بانه الا اعتبرت هاد لا برونش، حيت نورمالمون ماشي هكا الشكل، نورمالمون كنلقاوه نكتب هاد الشكل، كتلقى شي حاجه تقريبا ليس بحال هكا. يعني هادي يمكن لي نعتبرها عندها نفس الفريكونس، عندها اوميغا يعني كونستانت، يمكن لي نعتبرها كونستانت. دونك الاخر ديال اينشتاين كيخدم غير في لي برونش، بحال اللي درت ابروكسيماسيون على لي برونش اوبتيك. لا برونش اكوستيك ما يمكنليش نقول بان اوميغا كونستانت، مي في الموديل ديال ديباي يمكن لي ندير واحد لابروكسيماسيون غادي نهضر عليه من بعد. يمكن لي نقول بان هذا راه لين تقريبا لين دروات، وهنا دروات، دونك اوميغا يمكن لي نقول بان كتساوي في اس كا، يعني كتساوي واحد المعامل في اس اللي هو الفيتيس دو سون فوا كا. دونك هذه لابروكسيماسيون اللي يمكن لي ندير، وهذه غادي ندير في الفيديو الجاي ديال الموديل ديال ديباي. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي. تشاو تشاو.